لون تيركواز خليط من الازرق والاخضر والابيض. لاحظوا الفرشات دائما، ولاحظوا الطلاء والمساحة اللي غيشد اللون في السماء، مساحة قليلة. لاحظوا طريقة الطلاء وكيفية ديال انسيابية الفرشاة السهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة إلى كل متابعي أحبتي الكرام في حلقة جديدة ومنظر طبيعي جديد. اليوم إن شاء الله الطريقة الاحترافية لرسم المناظر الطبيعية بأسهل تقنية. شدوا معي الرحال وتابعوا معي. تخطيط للجبال والمنظر الطبيعي، عملية غادي نكررها لأن هذا الجزء هذا مهم في التأطير في هذا المنظر. لاحظوا طريقة ديال التأطير السهلة البسيطة بكل سهولة. الآن اللون الأزرق والأسود والبنفسجي والأبيض وقليل من الأخضر. لاحظوا غادي نبدأ بالجبل اللي على أقصى اليسار. لاحظوا درجة اللون المحددة للجبل وطريقة يعني توزيع اللون السهلة. بكل بساطة كندير الطلاء ديالي بكل بساطة لون واحد موحد. غنضيف على اللون الآن الأبيض، نفس اللون اللي شتو غنضيف عليه الأبيض وغنديرو في الجبل الصغير اللي كاين مقابل لهذا الجبل اللي كتشوفوا فيه. غادي نحاول ما أمكن نبدا نبني في عائلة من الألوان في المنظر الطبيعي كيف ما غتشوفوا من بعد أحبابي. لاحظوا اللون يعني متدرج بنفس اللون مع إضافة الأبيض. الآن طبقة أخرى من اللون غادي نضيف عليها البنفسجي والأزرق والأبيض. لاحظوا طبقة الآن الدرجة اللي شتو ديال الجبل الأول ضفت عليها هاد ثلاثة الألوان بطبيعة الحال راه مركزات لونية. وغادي ندير الجبل اللي على أقصى اليمين ولاحظوا يعني التغير اللوني، ولكن نفس التركيبة اللونية إلا أنني على الجهة اليسرى كنخفف اللون بإضافة الأبيض، وعلى الجهة اليمنى كنقوي اللون بإضافة ليتانت أو المركزات. لاحظوا الآن اللون عبارة عن أبيض وخفيف بنفسجي وخفيف أسود. لاحظوا كيفاش غندير الطلاء ديالي بكل سهولة. بطبيعة الحال دائما كنمشي على الإطار اللي خططت. اللون الأخضر الآن لاحظوا درجة اللون الأخضر غنضيف عليه اللون اللي درت الأخير في الجبل اللي على أقصى اليمين. ولاحظوا الدرجة ديال اللون غادي نديرها يعني بساط مروج لتحت مباشرة، كتمشي في خط أفقي وفي شكل مستطيل. طلاء بكل سهولة وبكل أريحية، وممكن تختاروا أي فرشاة عريضة ديروا بها الطلاء في جميع هاد العناصر اللي شفتوا. الآن لون تيركواز اللي درتو في السماء غنضيف عليه مركز لوني أزرق. شوفوا الدرجة اللي عطاني وغنديرها لتحت كبحيرة بكل سهولة بفرشاة عريضة. ممكن نختار مثلا رول ونخدم بها الضربات ماشي مشكل. ثم غنضيف اللون الأبيض في التفاصيل ديال الجبال الثلجية اللي كاينة على مستوى خط الأفق. لاحظوا أحبابي الضربات ديال الثلوج. وهنا في هاد يعني في هاد المنظر غادي نغير الضربات، غادا تكون عبارة عن جبال مثلجة بطريقة يعني مختلفة تماما في تركيب أو في تكوين الموتيف ديال الجبال. لاحظوا كيفاش كندمج اللون الأبيض مع اللون لتحت اللي خليط من البنفسجي والأزرق والأسود والأبيض. خفيف جدا، ألوان خفيفة. لاحظوا مني درت الفراش ودرت فوق اللون الأبيض كيفاش كنوزع اللون الأبيض
بدون تحديد لموتيف في دقته وتحديداته. كنعطي اللون الابيض يعني انسجام مع اللون الاخر، ونخلي واحد الجزء يعني منسجم مع اللون الاخر، نخلي جزء من الابيض وجزء من اللون ديال الفراش. الان اللون التيركواز اللي كاين في السماء غادي نحاول ندخل به باش يعطي انعكاس ديال الوان السماء على الجبال، وبطبيعه الحال راه كنخلي اللون الاول جزء منه باش يبان واحد التناغم لوني وانسجام، بالتالي كتبان واحد سلسله جبليه مثلجه بشكل جميل. الان غنضيف على اللون الابيض والتيركواز نفس الوان الجبال. لاحظوا الجهه اليسرى فيها اللون ديال الجبال باضافه اللون الابيض، ثم الان غنضيف اللون التيركواز على المجموعه، وغنبدا نوزع في تقاسيم وتحديدات ديال الجبل اللي على اقصى اليسار. لاحظوا كيفاش كنحدد يعني الاجزاء او الاماكن اللي غندير فيها الموتيف ديالي، والفرشاة المسطحه اللي غتعطيني الموتيف وغتكون لي تحديدات الجبليه. لاحظوا بطريقه مسطحه كنجر جرات تعطيني الموتيف بكل سهوله. لاحظوا هذه العمليه عمليه سهله احبابي، ولكم دائما الاختيار في تكرار العمليه عده مرات لكي تستفيدوا من هذه الضربات، لان الشيء اذا تكرر تقرر. كما اقول دائما لاحبابي، العمليه مع المشاهده والتطبيق والتكرار تكون الاستفاده احبابي. لاحظوا طريقه جر الفرشاة وكيف اجر الموتيف. احيانا كندير الفرشاة مسطحه، واحيانا كنحاول براس الفرشاة ندير الموتيف ديالي باش يعطيني زوايا ضيقه مسننه غيتسنى ليا فيها ندير الموتيف. لاحظوا دائما جيئة وذهابا كنطلع بالفرشاة وننزل بالفرشاة باش تحدد لي دوك التحديدات احبابي اللي كتشوفوا فيها بكل اريحيه. مع جر الفرشاة كتحدد الموتيف والتحديدات. لاحظوا طريقه جر الفرشاة بسهوله، وانا كنحاول ما امكن نتبنى السرعه في هذه العمليه باش تعطيني الموتيف. الان ضفت على نفس اللون الابيض وجبت الفرشاة العريضه باش نبدا ندير في اضاءه وانعكاس ضوئي غيبين او غتخرج ديك التفاصيل ديال التحديدات اللي في الجبل مباشره. لاحظوا بالفرشاة العريضه كنحاول دائما نلتمس جزء من الاضاءه فقط، مع الحفاظ على اللون اللي كاين في الخلفيه او اللي كاين في الفراش اللي شفتوا. لاحظوا التوزيع ديال اللون المضيء كيفاش كيعطي للجبل يعني الجمال والرونق. الان باللون الاحمر غنضيفوا على نفس الطبقه اللي شفتوا، دائما نفس العائله ديال الالوان، وغنبدا ندير في تحديدات اللي على الجبل اللي على اقصى اليمين. لاحظوا بالفرشاة كنحدد الزوايا اللي غندير فيهم التحديدات، ثم بطريقه سلسه وبالفرشاة وهي عريضه كنجر جرات تحدد لي موتيف ديال الجبال يعني كلسيه رائعه كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون وكيفاش كيلعب دوره في التفاعل مع اللون البنفسجي والازرق اللي لتحت في الخلفيه. ولاحظوا الموتيف احبابي اللي درت هنا باش نشكل يعني شكل الجبل ويعطيني يعني انعراجات الجبل واقعيه وحقيقيه. غنضيف اللون الاخضر والاحمر فوق نفس التركيبه، وغندير اللون هنا ترابي كيبين لي التفاصيل والالوان اللي كاينه في الجبل الكلسي الجميل. لاحظوا انعكاس جميل ديال الاتربه والحصى تظهر من بعيد. الان بنفس اللون اللي كاين في العمق غنضيف اللون
الابيض وشيء من اللون الاخضر، وغنبدا ندير في تحديدات في الزوايا اللي فيها الظل، تحديدات يعني غير عميقة، مجرد عروق. لاحظوا وبطريقة يعني سلسة. لاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة، طريقة تكوين الموتيف بطريقة سهلة وبسيطة. نوزع في الزاوية اللي فيها الظل فقط وما نعممش ضربات، كندير جزء من الضربات باش نخلي لون الظل وتبان التحديدات. الآن اللون البنفسجي والأحمر والأبيض، لاحظوا كيفاش غيعطيني، والتركيبة الأولى ديال اللون اللي درت في الجبل طبيعة الحال غنحاول نحدد نفس الطريقة في الجبل اللي في الوسط تحت مباشرة. كنحدد الزوايا اللي غندير فيهم يعني التحديدات، تقاسيم ديال الجبل، ثم كنبدا بالفرشاة العريضة بنفس العملية. إلا لاحظتوا أحبابي العملية كتكرر ابتداء وكتنتهي إلى آخر جزء من الأجزاء ديال الجبال. لاحظوا بنفس الطريقة، يعني كنجر الفرشاة عريضة وكنحدد الموتيف ديالي وكنختار اللون المناسب في المكان المناسب. لاحظوا الضربات ديال الانعكاس الضوئي اللي في الجبال، وراه كيف ما شفتوا خليط من الأحمر والبنفسجي والأبيض واللون اللي درتو في الجبل اللي على اليمين. لاحظوا الطريقة ديال انسيابية الفرشاة وجرات الفرشاة الجميلة اللي كتعطي لي انعكاس الضوئي والتحديدات ديال الجبال، وتظهر الجبال جميلة رائعة. الآن اللون الأبيض كندير واحد لسعة من الثلوج هنا، ضربات للثلوج جميلة وقليلة بفرشاة أخرى. لاحظوا فرشاة أنجولو جديدة، لاحظوا العروق ديال اللون الأبيض، ثم كندعم اللون الأبيض في الجبال اللي في الخلفية اللي مباشرة على خط الأفق. ودائما كنمشي للون الأبيض ندعمه، نحاول نساب بالفرشاة، ندير الفرشاة بانسيابية باش تعطيني الموتيف ونحافظ على ديك التشكيلة ديال الثلوج، ثم نزيد ضربات باللون الأبيض فيما تبقى من رأس كل الجبال اللي تحت باش تعطيني يعني نوع أو شكل ديال ثلوج دائبة. نفس الألوان، لون الجبل اللي على أقصى اليسار كنضيفو فوق الجبل وسط باش يعطي واحد القوة ديال اللون كذلك وعمق، وتبان حتى الانعكاسات ديال الجبال اللي على أقصى اليمين وعلى أقصى اليسار، ثم ندمج بالأصبع. لاحظوا طريقة الإدماج. الآن اللون الأخضر والأسود، لاحظوا درجة اللون. غنبدا نرسم الآن في أشجار الصنوبر مباشرة على مستوى الجبال. لاحظوا طريقة رسم أشجار الصنوبر بالفرشاة، ضربات كنديرها عموديا، وكنحاول دائما الحجم ديال الأشجار نغيره من مستوى إلى مستوى. كنتم جاي ونغير يعني العلو ديال الأشجار باش يبان تنوع وتبان ماشي على شكل واحد. أشجار الصنوبر دائما كيكون فيها كذلك اختلاف وتنوع. لاحظوا النوع ديال الفرشاة والنوع ديال الأشجار اللي كنرسم. أنواع أشجار الصنوبر تختلف من منطقة إلى منطقة كيف ما كتشوفوا. لاحظوا الضربات وطريقة يعني رسم أشجار الصنوبر بالفرشاة الجميلة، وكنحاول دائما داخل الألوان يعني كتمشي سلسلة واحدة، ما كنديرش الفرق بيناتهم لأنها غابة على مستوى الجبال. الآن لاحظوا اللون الأخضر ودرجة اللون الأخضر بنفس الفرشاة اللي درت بها لون الظل. كندير الآن الإضاءة باللون الأخضر، وممكن لكم أحبابي دائما تاخذوا الأخضر المناسب، ما تقيدوش بنفس الأخضر اللي رسمت به أنا.
ربما يكون يليق بالشكل اللي غادي ندمجوا به الالوان، او لا ربما لا يليق. لذلك دائما اختاروا اللون اللي كيكون مناسب وكيخرج من تركيبه الجبل. بطبيعه الحال هذا الاخضر اللي كتشوفوا راني زدت فيه لون الجبال، داك البنفسجي الغامق، باش دائما يبقى اللون مرتبط بالمنظر الطبيعي، ما يخرجش على النطاق ديال المنظر الطبيعي، وتبقى الانعكاسات الضوئيه لاعبه دورها، ويبقى اللون العائلي اللي في الصوره موحد. لاحظوا الان الضربات ديال اللون الاخضر على الجهه اليمنى، لان الانعكاس الضوئي معروف جاي على الجهه اليمنى. كنخلي ما بين الجزء والجزء واحد اللون ديال الظل باش يبقى يبان البعد الثلاثي في الشجره او في الاشجار دائما. وكنوع الشكل ديال الضربات، ماشي ضروري ندير يعني خط عمودي 100%، ولكن احيانا كنحاول ما امكن ندير التواء بالضربات باش تبان الاشجار على شكلها الحقيقي الواقعي. غنضيف اللون الاصفر والابيض باش ندير لون اضاءه تحت في المروج تحت اللي درتها باللون الاخضر والاسود. غنبدا نعطيها في الاضاءه حشائش رائعه. لاحظوا كيفاش غادا تكون الحشائش بضربات مباشره تحت اشجار الصنوبر، وما كنعممش اللون. يعني لاحظوا الطريقه ديال يعني حمل الصباغه باش يبقاو دوك الضربات ديال الموتيف في شعيرات الفرشاة ويعطيوني هاد الضربات الجميله. ولاحظوا دائما كنخدم في نصف المساحه اللي في لون الظل ديال المروج لتحت، ثم كنزيد نغمق اللون باضافه لون اخضر كيعطيني تدرج لوني. تما كتكون الاضاءه الفوق والتحت، يعني التدرج اللوني. لاحظوا اللون ضفت عليه اللون الاخضر وعطاني هاد الدرجه باش يبان التدرج اللوني في المروج. لاحظوا الطريقه ديال عمل الفرشاة. الان ضفت اللون الابيض على اللون الاول اللي درت باش نديرو على المستوى الاول وتبان اضاءه. لاحظوا بضربات خفيفه فقط، ونوزع تحت في الجهه اللي فيها الظل، نوزع عليها ضربات كذلك ديال اللون اللي الفوق باش تبان حشائش تبان مروج. ثم غنخفف اللون ديال اشجار الصنوبر وندير ضربات خفيفه على كل جهه، ماشي بالضروره نعمم على الاشجار، ولكن لسعات ضوئيه هنا وهناك باش تبقى تبان بانه انعكاس ضوئي في الاشجار. لاحظوا الطريقه ديال الضربات الخفيفه السهله. الان درجه اخرى من اللون البنفسجي والاسود والازرق، غندير جذوع اشجار بفرشاة لسان الطير مباشره تحت اشجار الصنوبر في الزوايا المظلمه اللي فيها لون الظل بخطوط عموديه كتبين لي يعني جذوع الاشجار ديال الصنوبر الجميله. لاحظوا انعكاسها. اللون الابيض كنديرو كانعكاس في البحيره لتحت، نضربو يمينا وشمالا عرض وطول، وبهكذا انتهي. احبابي في الله، التفاصيل كثيره في هذا المنظر. هناك اشجار هنا وهناك صخور، يعني لا اريد ان اثقل على كاهلكم احبابي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه. ما تنساوش دائما الاشتراك في القناه والضغط على زر اللايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.